وتجبدي بحال هكا صافي البنات. ها نتوما شوفوا الخاتم من الداخل، ها نتوما شوفوا هذا الشيء اللي داخل، شفتوه راه النقط السوداء او النقط البيضاء غادي تهني منها يا اختي وللابد بهذه الطريقه اللي شاركت معكم البنات. طريقه من اروع الطرق، سهله وبسيطه تخدموا بها اكبر وافخم مراكز التجميل. تبييض، ازاله السواد، ازاله التصبغات، ازاله الكلف، ازاله اثار حروق الشمس، من اروع ما يكون يا البنات بمكونات ما تحوش لكم في البال ديالكم شي حاجه اللي توب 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 هديه لكم يا البنات. والرائحه ديالو يا البنات راه شي حاجه زوينه بزاف، الريحه ديالو واعره. سلام الغاليات على قلبي، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخيرين وعلى خير ان شاء الله. اللي كتشوف لا فيديو ديالي لاول مره دير لختك واحد لايك ديك البصمه اللي كاينه تحت من لا فيديو، اشتركي دابا في القناه باش تنضمي ان شاء الله العائله ديالنا وتولي وحده منا ان شاء الله. فعلي داك الجرس باش اي فيديو ان شاء الله جديد تحط في القناه يوصلك انت الاولى باذن الله. اليوم البنات ان شاء الله بغيت نشكر البنات كاملين اللي تواصلوا معايا، شكرا لكم البنات بزاف على كلامكم الزوين وعلى تعليقاتكم الزوين. شكرا البنات بزاف لا يخطيكم عليا، شكرا لكم من كل قلبي لا يخطيكم عليا. كل وحده كتبات غير حرف واحد في لي كومونتير كنبغي نشكرها وتنقول لها شكرا ليك بزاف. اذا البنات اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم، اذا البنات ان شاء الله في هذا لا فيديو باذن الله غادي نشارك معكم واحد الطريقه اللي تيخدموا بها افخم واكبر مراكز التجميل باش كيحيدوا دوك النقط السوداء من الانف هنايا او في البشره كذلك، النقط السوداء او النقط البيضاء اللي سهله وبسيطه يا البنات. من اروع ما كاين البنات الطريقه اللي سهله وبسيطه، غادي تشوفوا كيفاش ما شاء الله والنتيجه قدام عينيكم، غادي تشوفوا ما شاء الله كيفاش كتحيد دوك النقط السوداء من الانف. وغادي نشارك معكم ان شاء الله ماسك من اروع الماسكات يا البنات اللي غيعطيوكم نتيجه من اول استعمال. تبييض، ازاله السواد، توحيد لون البشره، ازاله التصبغات، ازاله حروق الشمس. اللون ما موحدش عندك بالنسبه لهذا الماسك تخدميه للوجه والعنق واليدين والجسم ديالك كامل ان شاء الله. من اروع ما مكونات يا البنات اللي سهله وبسيطه ديال بنات الشعب وبنات الدراوش اللي انا منهم الحمد لله والشكر لله. اذا ما غاديش نطول عليكم البنات، خليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا ان شاء الله المكونات زائد طريقه التطبيق. اول حاجه البنات غادي تاخدي شي فوطه وغادي تفزقيها بالماء كيكون سخون، الماء يكون سخون مزيان وغادي تجي للانف ديالك وغادي ديري ليه بحال هكا. ها انتما البنات بحال هكا مزيان وتبقاي وركي على نيفك بحال هكا، تحاولي تحلي دوك الانسام ديال الانف ديالك بحال هكا بهذه الطريقه البنات. وتعاودي ثاني تاخدي شويه ديال الماء وتسخني هاد البلاصه هادي، تحلي المسام ديال الانف ديالك بحال هكا صافي بهذه الطريقه. وتمسح الانف ديالي مزيان بحال هكا. ملي كنمسح الانف ديالي بهذه الطريقه البنات غادي تجيبي اي فازلين عندك، فازلين غير هو يكون طبي. دائما البنات كنعاود نقولها لكم ما تاخذوش هذاك الفازلين ديال 5 دراهم، خذوا شي فازلين اللي كيكون طبي من الاحسن. غادي ناخذ منه واحد شويه وغادي دهني النيف ديالك بحال هكا. ها انتم بحال هكا غادي دهني النيف ديالك، غادي ندهن النيف ديالي بحال هكا كما كتشوفوا مزيان باي فازلين عندك كيف ما قلت لكم. المهم يكون فازلين طبي. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي تجيبي واحد طريف ديال السلوفان بحال هكا، طريف ديال السلوفان غادي نطويه بحال هكا على زوج بحال هكا وغادي نجي غادي نحطو على نيفي بحال هكا ونخلي البلاصه منين تنفس بطبيعه الحال عندكم تخنخوا. وغادي نسد على نيفي بحال هكا مزيان، نسد على النيف ديالي مزيان. غادي نعاود نجيب البنات شي فوطه وغادي نعاود نحطها على الانف ديالي، غادي نحاول نسخنها مزيان بحال هكا وغادي نجي وغادي نحطها بحال هكا فوق من السلوفان. ها انتم البنات فوق من السلوفان غادي تحطي الفوطه بهذه الطريقه هذه صافي، وكتخليها تقريبا واحد 15 دقيقه وغادي نتلاقاو ان شاء الله من بعد. صافي البنات من بعد ملي كدوز 10 دقائق بحال هكا 15 دقيقه كنمسح كنحيد هذا من هنا هانتوما كنحيدو وكنجيب الفوطه ديالي وكنمسح النيف ديالي بهذه الطريقه هكا مزيان هانتوما يبقى فيه والو. هانتوما تمسح النيف مزيان تبقى فيه حتى شي حاجه. من بعد ملي كتمسحي النيف ديالك شنو غادي ديري؟ من بعد غادي تجيبي اي خاتم عندك، خاتم ديال الذهب ولا ديال النقره. ما تخدموش البنات بشي خاتم ماشي ذهب وماشي نقره، مهم الذهب ولا النقره. المهم انا غادي نخدم بهذا الخاتم هذا. اشنو غادي نديرو؟ غادي تاخدي الخاتم وغادي تجي هنا الانف ديالك بحال هكا
وغادي تجي وغادي توركي بحال هكا، توركي مزيان مزيان وتجري عادي بحال هكا، ونعاود بحال هكا بهاد الطريقه مزيان مزيان، ما كاين لا الام لا حتى شي حاجه. توركي على النيف ديالك بهاد الطريقه عادي بحال هكا، وتجي هنا عاوتاني نفس الطريقه بحال هكا مزيان، وتجبدي بحال هكا صافي. ها نتوما شوفوا الخاتم من الداخل، ها نتوما شوفوا هذا الشيء اللي داخل، شفتوه؟ راه النقط السوداء او النقط البيضاء غادي تهني منها يا اختي وللابد بهذه الطريقه اللي شاركت معكم البنات. طريقه من اروع الطرق، سهله وبسيطه تخدموا بها اكبر وافخم مراكز التجميل. وشوفوا البنات ما غادي يضر لكم لا النيف ديالكم لا حتى شي حاجه، نتوما كلشي قدام عينيكم. صافي تنمسح هاد البلاصه بحال هكا وكتبقاي بهاد الطريقه. صافي البنات من بعد ملي كتكملي كتجيبي الماء ورد يكون في الثلاجه، ماء الورد يكون في الثلاجه، وغادي ترشي على النيف ديالك بحال هكا صافي بحال هكا. وهانتي اختي بالصحه والراحه، ما غيبقاش عندك نهائيا شي حاجه سميتها النقاط السوداء او النقاط البيضاء، غادي تهني منهم اختي، ما غاديش يبقاو عندك بهذه الطريقه الا جربتيها وداومتي عليها. كل مره في كل اسبوع جربيها واجي عندي هنا لي كومونتير وقولي لي، راه شي حاجه ديال الطوب البنات، ساهله وبسيطه وكتفتوا بطريقه كلشي قدام عينيكم. اذا البنات ان شاء الله ندوزو للماسك السحري ديالنا ان شاء الله. نبداو على بركة الله ونبداو كلامنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أول مكون إن شاء الله غادي نحتاجو الصابون ديال الضوف، غادي تاخديها وغادي تحكيها. اي نوع ديال الصابون البنات غير اللون ديالو يكون ابيض. كاين هاد الصابون ديال الضوف، كاين واحد الصابون سميتو يمكن مان، المهم كاينين بزاف ديال الانواع والاشكال ديال الصابون اللي كيكون اللون ديالو ابيض. غادي ناخذ منه تقريبا واحد 3 المعالق اللي غادي يكونوا كبار ديال مبشور الصابون كيف ما كتشوفوا. وغادي ناخذ ان شاء الله الحليب اللي غادي يكون مغلي مزيان، يعني يكون فايض. غادي نحتاج منه ان شاء الله واحد 4 المعالق اللي غادي تكون كبيره. الا ما بغيتوش ديروا الحليب، هو يفضل انكم تستخدموا الحليب. تقدروا ديروا الماء الورد، ولكن يبات ليله كامله باش نتحصلوا على داك القوام كريمي. الا ما بغيتوش غادي تستخدمي غير الحليب كيف ما درت في هذه الوصفه هذه، لانه ما شاء الله هذا التفاعل كامل ديال هذا الماسك هذا غادي يعطيكم واحد النتيجه اللي رهيبه ما شاء الله من اول استعمال، وغادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله قدام عينيكم. غادي نزيد ان شاء الله على الخليط ديالي معلقه كبيره من دقيق الارز اللي هو دقيق الروز، يكون مطحون وغادي تغربلوه يكون مزيان مغربل. من بعد ان شاء الله غادي نزيد معلقه كبيره من حليب مجفف اللي هو حليب غبره اي نوع عندكم. صافي وغادي نخلط ان شاء الله المكونات ديالي مزيان مزيان. وغادي نزيد ان شاء الله معلقه كبيره من زيت الجليسيرين، ممكن انكم تعوضوه بزيت اللوز الحلو او بالفيتامين او او بزيت الارغان، ولكن زيت الجليسيرين معروف بالترطيب الرفيع ديالو ما شاء الله. وغادي نزيد ان شاء الله المكون الاخير اللي ما شاء الله شي حاجه توب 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 توب. غادي ناخذ ان شاء الله هاد ياغورت صغيور راه معروف كيتباع غير بدرهم، غادي تاخديه وغادي ديري منه واحد المعلقه، يعني القدر ديالو كامل تقريبا فيه واحد المعلقه اللي غادي تكون كبيره. وغادي نخلط ان شاء الله المكونات ديالي، وخليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا ان شاء الله طريقه الاستعمال ومده الاحتفاظ بالكريم. اذا البنات هذا هو الماسك ديالنا كيف ما كتشوفوا، شوفوا ما شاء الله كيولي القوام ديالو كيفاش داير ها نتوما. اذا غادي نطبقوا ان شاء الله على البصره اللي كتكون نظيفه ونقيه ما فيها لا مكياج ما فيها حتى شي حاجه. صافي غادي نطبقوا بهذه الطريقه بحال هكا، غنطبقوا غير بيدي. والرائحه ديالو يا البنات راه شي حاجه زوينه بزاف، الريحه ديالو واعره. غادي ندير واحد الطبقه اللي كتكون سميكه. المهم البنات انا غادي نطبق ان شاء الله الوجه ديالي، ومن بعد حتى كنكمل عاد غادي نطبق ان شاء الله العنق ديالي، غادي نطبق اليدين، وغادي نوريكم ان شاء الله الطريقه كيفاش غادي نحيدوا هذا الماسك هذا. صافي البنات كيف ما كتشوفوا كتطبقي اليدين ديالك بهذه الطريقه، وكتركزي على اي بلاصه عندك فيها السواد ما موحدش لك اللون ديالها. كيف ما كتشوفوا هاد الكعب هادو ديال اليدين او اي منطقه هانتوما، المرافق، الوجه، العنق، فانا تنكمل ان شاء الله عاد غادي ندير العنق غير باش ما نوسخش حوايجي وصافي. وصافي من بعد غادي نبقى ندير حركات اللي دائريه البنات بحال هكا، ونحاول ندخل الكريم مزيان مزيان للبشره ديالي بهذه الطريقه مزيان مزيان، ونركز على اي بلاصه عندي فيها شي اثار ما موحدش ليا في البشره ديالي بحال هكا، ونرد البال العين ديالي بحال هكا مزيان مزيان. وصافي البنات غادي نخليه حتى غادي ينشف،
وغادي نغسلو ان شاء الله ونتلاقاو. البنات هانتوما شوفوا ما شاء الله النتيجه بعد ما غسلت وجهي. شوفوا ما شاء الله البشره كي كتصفى وكتنقى من اي حاجه فيها، من تسبغات، من بقع، من اي حاجه. بالنسبه لهذا الماسك هذا، وحتى ملي كتحيدي الماسك تحسي بالبشره ديالك رطبه ماشي ناشفه. اذا اول حاجه فاش كتبغي تمسحي، فاش كتبغي تغسلي الماسك، غادي تفزقيه غير بحال هكا بشويه ديال الماء، وغادي تبقاي تعاودي تقومي مزيان البشره ديالك باش تعطيك النتيجه اللي كتشوفي فيها دابا في الوجه ديالك. غتبقاي ديري حركات دائريه في الوجه ديالك مزيان مزيان. راه ما شاء الله فاش غتهزي الوجه ديالك في المرايه غادي تقولي ما شاء الله واش هذه انا ولا ماشي انا. راه ما شاء الله الوجه ديالك غادي يتفتح 10 درجات. وبغيتكم البنات تجربوها وتجيو عندي هنا لي كومونتير. هنايا البنات، هنا البنات راني كنجاوب كلشي البنات اللي كيكتبوا اي كومونتير كنجاوبو. جيو هنايا البنات وقولوا لي الراي ديالكم في هذا الماسك هذا. راه شي حاجه ديال توب توب توب. وها هي البنات النتيجه قدام عينيكم. غادي تهناي نهائيا شي حاجه سميتها الفون دو تان او خافي العيوب او اي حاجه ان شاء الله مع وورد كاتي. غادي ان شاء الله تصلحي البشره ديالك وتصلحي الجسم ديالك، واي حاجه بغيتيها ان شاء الله غادي تلقايها ان شاء الله في قناه وورد كاتي. من بعد مني كتغسلي الوجه ديالك واليدين ديالك بطبيعه الحال، غادي تجيبي اي مرطب. انا بالنسبه لليدين ديالي فانا غادي، نتوما عارفين البنات دابا حاليا كنستعمل هذا ديال ناتوري سوان. غادي ناخذ هذا الحليب هذا اللي غني بالغليسيرين، طبيه اليدين ديالي بحال هكا مزيان مزيان بحال هكا مزيان صافي. نتوما البنات اي حاجه عندكم حليب او كريم او اي حاجه رطبي بها اليدين ديالك. ضروري البنات الترطيب من بعد هذا الماسك هذا، ضروري ضروري ضروري. بالنسبه للوجه ديالي البنات غادي ندير الزيت ديال المشماش. البنات غادي ناخذ بحال هكا وغادي نرطب الوجه ديالي. نتوما البنات اي كريم اي زيت تنقولها لكم، انا غير البنات كنحماق على شي حاجه سميتها الزيوت. ها نتوما البنات ما شاء الله البشره ديالك غادي تصفى. فانا حتى غادي نكمل وغادي ندير ان شاء الله العنق ديالي. بالنسبه لطريقه الاستعمال ان شاء الله ديال الماسك، غادي ديروه ان شاء الله 3 ايام متتاليه، 3 ايام متتاليه. غادي تشوفي ما شاء الله واحد النتيجه اللي غادي تعجبك بزاف بزاف بزاف. والحمد لله وصفاتي بشهاده الجميع الحمد لله والشكر لله. اللي جربت اي وصفه كتجي وكتشكرني عليها، شكرا لكم البنات وشكرا للبنات اللي كيكتبوا شهاده حق في الكومونتير. لا يخطيكم البنات، شكرا لكم من كل قلبي. لا يخطيكم عليا. صافي البنات بالنسبه للطريقه كما قلت لكم 3 ايام متتاليه صافي. وغادي ترميو الماسك، ما غاديش يبقى صالح معاكم. انا تنعلمكم البنات ماشي تخليه من بعد وتعاودي تطبقيه البشره ديالك، فراه ما كيبقاش صالح، كتسالي المده الصلاحيه ديالو. وانا تنقول لكم الا كان مع شي ماسك صوبتو معاكم، تنقول لكم هذا الماسك راه غادي طوال واحد المده اللي غادي يضرب معاكم واحد المده اللي طويله في الثلاجه. فتنقولها لكم هذا البنات 3 ايام في الثلاجه، 3 ايام متتاليه صافي وكتحيديه ما كيبقاش صالح نهائيا. وصافي البنات بهذه الطريقه غادي تتبعوه. المهم على حساب الوجه ديالك كيفاش داير، واش فيه بقع لي باينه بزاف، بقع لي باهته، عندك اثار لي خفيف. مهم على حسابك انت كتبقاي مداومه عليه. كديريه 3 ايام في الاسبوع. بغيتي الاسبوع الثاني تبقاي مداومه عليه، بغيتي تداومي عليه واحد الشهر وواحد 3 شهور وشوفي النتيجه ما شاء الله. المهم خاصك تداومي عليه. والوصفات كاملين البنات اللي كنشارك معكم ضروري من المداومه، والوصفات الطبيعيه كيبغيو المداومه. وصافي البنات بهذه الطريقه تنكون وصلنا لاخر مرحله. ما كنسخاش بكم البنات، بغيتكم توصلوا لي هذا الفيديو ان شاء الله لاكبر عدد ديال لي لايك باش يستافدوا منه ان شاء الله اكبر عدد ديال النساء والرجال كذلك. اللي بغات تواصل معايا ان شاء الله مرحبا بها والف مرحبا بها. تواصل معايا ان شاء الله على الانستغرام ديالي اللي غادي نخلي لكم ان شاء الله هنا. مرحبا والف مرحبا. زائد الصفحه الرئيسيه فيسبوك اللي كنشارك معكم فيها جميع الفيديوهات الناس ديال نجمه الصح. نتوما كذلك ما غادي تفلتوا حتى شي حاجه. وصافي البنات ما سخيتش بكم وغادي نقول لكم ان شاء الله في لا فيديو الجاي.